اللجنة هذيك اللي داروها خاوتي، باش ما نظلمش ولاد الناس، malgré يستاهلوا تظلمهم. كاين اللي قال لك لا لا، في la réunion هذيك تاعهم سمعت باللي قالوا لهم لا لا، ما يبقاش بيتكوفيتش. تسمى سمعت باللي كاين ناس راهم ضد بقاء بيتكوفيتش من هذيك اللجنه. Pourtant هذيك اللجنة انا ما استعرفش بها كاع يتي، بصح انا نعطيكم معلومة باش يكون عندكم معلومة بانه في هذيك la réunion قالوا لهم ما يبقاش بيتكوفيتش، واذا كو حابين تبقى. يا الطاهر اهبط، قوس اهبط يا اخو، اهبط اهبط مليح هكا، طغى عليكم، راكم bloqué. يمشي قوس، هاي هاي يمشي هاي. تبقى تعرف ال commentaire تاعك، انا ماشي نشوف، راني مقريبي. سمعت خو، باش نكملوا برك في الفكرة باش ما ننساش، قلت لكم اللجنة هذيك اللي داروها، سمعت باللي bon كاين صايفي، كاين عباد تما قالوا ما 80% منهم قال لك ما يبقاش l'entraîneur. بصح انا وكاش بلاصتهم ما نديرش اللجنة كاع، احتراما لنفسي، parce que على السيد راح renouveler بلا ما دار رجله، من بعد يديكم نتوما ديروا لجنة هكا باش يتخباو موراكم، راك شايف. وكاين واحد ال message ثاني لبعض الناس هذوك و les pages المحسوبين على جهة معينه. صدقني انا لو كان ما يخلطوش فيا هكذا وعادي، تسمى نهضر وجهه النظر تاعي و c'est bon، عادي، ما نبرونشي لهمش. بصح باش تلحقوا دوك نتوما بداو تهجموا عليا، تهجموا على احمد، تهجموا على الاراء تاعنا، اقسم بالله غير باصيتو بينا، صدقني غير باصيتو بيا. انا واحد انسى تبقى بيتكوفيتش، وانسى تمشوا الافكار اللي حابين تمشوها، وانسى تمشوا الافكار اللي حابين تمشوها. Bon كاين des plateaux يمشوا لكم، صدقني غير باصيتو بيا. فهموا كيما انا قلت لك وخلاص. انا même دوكا شوف، même دوكا راهو يلعب، oui، بصح عنده des phases هكايا، وماشي يجري كيما كان 90 دقيقة وكذا. عنده des phases يحكمها، يجري، يدير des efforts كدايا من دقائق الاخرين بالحرارة هذيك وكذا، بصح c'est plus ميسي تاع بكري، c'est normal يا خو والله. كريستيانو مليح يروح remplaçant، كريستيانو يقدر. كريستيانو ماش ما شوف، وكان يدير كريستيانو يديروا له واش يديروا لميسي في الارجنتين، نقدر نقول لك capable يزيد، بصح في l'équipe nationale ماشي كيف كيف، ما عندهمش نفس المعاملة ليه. مع محومينها مع كريستيانو. ما عندهمش نفس القدر ليه، ما فهمتش علاه. ماشي هو لا لا، هو يضر فيهم تاني كريستيانو، شايف نقص مسكين، بصح هما تاني يكملوا عليه، هو نقص يا خو، لا بيا يتشابه. C'est normal، c'est normal، mais لو كان تلعبوا كيما les Argentins يلعبوا ميسي، وكان يا خو اللعب كاع basé على ميسي. هم يلعبوا اجل ميسي قبل الارجنتين. اللعب كاع basé على ميسي، اللي يجي ماركي يحوس على ميسي باش يماركي، اللي عنده la balle يمد الميسي، هذيك هي la clé، مد الميسي وخليه يدبر راسو. ماشي كيف كيف incomparable. اوه ماشي على هذيك. دوكا est-ce que بالك في ال futur، كنا نهضروا على الحركي هذاك، est-ce que في ال futur بالك les joueurs هادو دوك يجوا كامل بلا ما يخموا، خلاص يترباو. Non، اش كيجي، parce que جاي entraîneur جديد. زيدان. جاي entraîneur جديد، عقلية جديده، capable même هو يعاود يلونسي هادوما كيما شرقي، كيما كليوش، كيما تلعب فاهم صاغر هادو. Mais ça reste que شرقي ما نقولكش ما عندوش بلاصتو، بصح يا خويا اوليزي لا اله الا الله محمد رسول الله. تخيل اوليز ومبابي و وشرقي، تخيل يا خو. بصح bon هما كان جاو الجزائر تلقى بالماضي حاطهم remplaçant، حاط مبابي remplaçant، يدخل بونجاح مزيان ما جا. لا لا، ما يجوش، ما بعاد باش يجوا، niveau تاعهم بعيد على تاعنا، كرويا niveau بعيد بزاف يا اوليزي يرفدو يخبط في البايرن يا خو، مدريد راهم يجرو موراه، بايرن ما حبوش كاع يشوفوا فيه. ما يلحقوش ال niveau هذاك، dommage. احنا رانا كما يقولوا في طور النمو، ça va، عندنا ولا غير عندنا حبات لاباس، عندنا حبات لاباس، لازم نعرفوا. برك. نعم، عندك مازا اللي طالع ال level تاعو برك. مازا il a une longueur d'avance على الاخرين، oui، راني معاه. نعم، بصح عندك حبات شابين، عندك ايت نوري مليح. شوف مازا، ايت نوري، خلينا يحط مسخر بين ايت نوري يا خو، كان جاي يلعب sérieux بالك. ايت نوري، مازا، من سبعيني كان مليح، من بعد هبل. هادو هما يا خو. سبعيني retour de blessure يا خو، ما تقدرش تحكم عليه، شهر ما لعبش. المهم يا خو، بالنسبة لي لا لا، ما نكبر في العمر، mais ماذا بيا انه ما يعتزلش، mais الباقي جاب لي ربي، هادو هما. عطيني شكون. بالغالي يا خو، بالغالي ما فهمتش واش صرا Coupe du monde هادي. ولا ما فهمتش واش صرالو يا خو، بالك la pression كي الاولى تاعو وكذا ما عرفش يجيريها. وكاين واحد اخرين اللي ما شفناهمش، par exemple تيطراوي ما شفناهش. عندك محرز، عندك ويري، كان قادر يكون زعما joueur طالع classe ومن بعد طفى، راك شايف؟ ويري ما فهمتو انا. شوف، انا فهمت عرفت، انا نعرفها déjà من بكري، c'est que كاين joueur تاع club وكاين joueur تاع équipe nationale. قويري انا اخويا نشوفو joueur تاع club. لا، انا قويري كان لعبوا à gauche ما يبقاش هاد التبهليل الاخر، يا كان لعبوا à gauche بالك شفنا normal عادي. يا خو، ما باليش دوكا est-ce que هذا l'entraîneur اللي مهبول بزاف ولا حنا اللي نعرفو، parce que دوكا انا ماشي entraîneur، انا ما قريت entraîneur، ما درت entraîneur ما والو، انا عندي 20 سنة وانا نشوف les matchs برك، هذا ما كان. انا حاب نفهم كيفاش راهو يخمم هذا l'entraîneur. ما فهمناش يا، وموسوس موسوس، راسو مغلوق. هذه على بالي قبل ما يجي l'équipe nationale موسوس، هضروا معاه لعبه طروال يغلق راسو، سكارة هذا سكارة. ايه، بيدير عفايس شغل مكان، عفايس شغل باينين كاع الناس تعرفهم. موسوس، انا قلت لك مريض اسامه، مريض نفسيا. كاين des entraîneurs يديروا غلطات، توخيل دار غلطه contre l'Argentine، بصح على موراها سقمها، ماركا six buts في ماتش. شكون اللي سقمها؟ توخيل. اه، خلاتني، parce que même حنا مور l'Argentine ماركينا خمس بيوت. Non، في ماتش واحد ماركا six buts contre فرنسا. لا لا، حنا حابس هذا، بلا ما نقول كلمة واحدة اخرى، بلا ما نسميه حمار، حابس يعني. عمك علاه؟ Parce que عاشها مع نيجيريا ومن بعد زاد دار dégâts مع الارجنتين، بعد زاد دارها مع la Suisse. هذه وحده برك باش تسيب باللي باسم اللي حابس مونغول. عمك واش قالوا في ال rapport يا خو؟ في ال rapport قال لهم باللي مازا هو ال joueur عيان، هو اللي ما مشاليش كيما كنت حاب، ما يحشمش. يا خو، معليش معليش، دوكا خلينا مازا عيان، وانت انشيلوتي، انت انشيلوتي وغارديولا كيف كيف. انا اللي حاب نفهم، انت بريباريت l'Argentine، درت match amical مع l'Uruguay باش زعما تادابتا ال jeu تاع l'Amérique latine. كيفاش دخل contre l'Uruguay؟ دخل à 3 اللور. علاه نهار الماتش عاود دخلت normal؟ علاه؟ فهمني، عاود رجعتها 4 اللور. قال لهم جيت نلعب انا، واش سقسيت؟ قال لهم جيت نلعب، جيت نستمتع بالكره، تسمى ما قال لهم انا ما نديفونديش. جاي يستمتع، استمتعوا به. استمتعوا بينا، بزنا ولا الارجنتين. ميسي تما اللي دخل في Coupe du monde، ميسي دخل بينا وبزيدان، هذاك لا بدا بينا direct، بسم الله. باش نكمل لك برك.